مساء الفل على كل اللي بيشوفونا في كل مكان، مساء الصحة واللياقة والشباب والجمال. انتوا عارفين ان احنا كل شهر بنتكلم في موضوع، بنخصص كل شهر لموضوع. الشهر ده عن الحوامل، هنتكلم على مدار الشهر عن أناقة وصحة وغذاء السيدة الحامل، والنهاردة أول حلقاتنا في شهر الحوامل. وتعالوا ناخد أول خبر. أول خبر عندنا بيقول على دراسة أمريكية اتعملت عن فوائد العسل للمرأة الحامل. أكدت أن العسل ليه 6 فوائد مهمين جدا. إيه هم ال6 فوائد؟ أول حاجة بيمد الحامل بالأملاح المعدنية أثناء الحمل. تاني حاجة بيخفف من القيء. تالت حاجة بيمنع حدوث الشعور بالحرقان والآلام اللي بتحصل في فم المعدة، وبيعالج كمان من مشكلة الإمساك عند السيدة الحامل. خامسا بيمنع تسمم الحمل. وسادسا وأخيرا بيساعد على انقباض الرحم، وبالتالي بيسهل عملية الولادة، وده لأنه بيحتوي على مادة بتزيد من انقباض وانبساط الرحم. وجينا لتاني خبر. الست الحامل أو الحوامل بيحبوا يطلعوا اللي جواهم، وده وفقا لدراسة أمريكية أثبتت إن السيدة الحامل بتحب تفضفض، تطلع اللي جواها والكلام عن كل الحاجات اللي بتزعجها بشكل أكتر وأكبر من الفترة اللي هي اللي قبل الحمل. وخصوصا فترة الكلام بتحب تتكلم في الفترة اللي هي من الشهر الرابع للشهر السادس، وده بيخليها ما تخشش في موضوع الاكتئاب واللي هي تحس دايما اللي هي متضايقة. المهم الست الحامل من الآخر بتحب ان تقعد تدردش وتتكلم مع جوزها، ولازم جوزها يسمع لها كويس ويفضلها وقته وشوية اهتمام علشان صحتها النفسية تبقى أحسن. خلصنا أخبارنا، نروح فاصل ونرجع نكمل فقراتنا. من فضلكم استنونا.